Good morning guys. رجعنا لكم لدرس جديد في اليونت 5 وهو الكومبوزيشن لليونت 5 هو sports benefit. الإنشاء اللي يخص الوحدة الخامسة اسمه sports benefit أو فوائد الرياضة. Sports have many benefits. الرياضة لديها العديد من الفوائد. Sports are one of the most important things that humans have to do. الرياضة هي أحد أهم الأشياء التي يجب على الإنسان القيام بها. Because they provide a healthy life. لأنها تزودنا بحياة صحية. Besides many other things. بالإضافة إلى أشياء أخرى عديدة. There are many benefits in doing sports 2 or 3 times a week. هناك فوائد عديدة للقيام بالرياضة 2 أو 3 مرات في الأسبوع. Firstly, أولاً, they help in the mental and physical growth. تساعد على النمو العقلي والجسدي. They also help us feel relaxed and sleep better. وبالإضافة إنها تساعد الجسم على الإحساس بالاسترخاء وتساعد على النوم الجيد. They help overweight people to lose weight. إنها تساعد الأشخاص ذوي الوزن الزائد على فقدان الوزن. In some cases, motivate smokers to give up smoking. وفي حالات أخرى تحفز المدخنون على التوقف عن التدخين. Moreover, they remove tiredness and aggression. بالإضافة إنها تساعد على التخلص من التعب والإحساس بالتعب والغضب. Aggression معناتها الغضب. Aggressive اللي هو شنو؟ الadjective مال aggression. Sports help shaping the body and make it stronger and active. الرياضة تساعد على نحت الجسم وتجعله أقوى ونشيط. On the other hand, وفي جهة أخرى أو من جهة أخرى, people who do sports are often less isolated than others. من جهة أخرى الأشخاص الذين يمارسون الرياضة يكونون أقل عزلة من الآخرين. They have more friends and are popular. لديهم العديد من الأصدقاء وعادة ما يكونون popular مشهورين. In the conclusion في النهاية أو النتيجة. Conclusion معناتها نتيجة. Governments should do more to encourage sports. يجب على الحكومات تعزيز ممارسة الرياضة وتشجيع الشعب على ممارسة الرياضة طبعا. Through the population and spend more money on sports facilities. تشجيع الشعب على ممارسة الرياضة وتخصيص spend more money تخصيص الأموال أكثر على النوادي الرياضية. Sports facilities اللي هي نوادي أو منشأ مال الرياضة. هذا هو إنشاء الوحدة الخامسة. تقدرون تحفظونه. أنا سويته أجزاء حتى تحفظونه شوية شوية وكل جزء مترجم حتى يصير سهل عليكم إنكم تحفظوا. Good luck.